بالعيد رسميا في النادي الاهلي 4 سنوات ب 750 الف يورو. النادي الاهلي كان في شرط جزائي مع فريق زين الدين بالعيد. النادي الاهلي حفظا على العلاقات مع اتحاد العاصمه الجزائري، النادي الاهلي قال لك لا احنا هنشتري زين الدين بالعيد، ما رضيش يفعل الشرط الجزائي. وهي دي اخلاق النادي الاهلي ودي قيم ومبادئ النادي الاهلي اللي بتوجع الزملكاويه. طب ناخد لك قصه وحكايه، واذا نسيت تصلي على النبي تصلي على النبي دلوقتي، واذا نسيت تدي لايك تديني لايك دلوقتي. كوبايه شاي كوبايه قهوتك وتعالى اتفرج على سيد عرب لان معاه شويه كواليس لوز اللون. تقريبا كده حلو كده تقريبا. اللاعب لما بيجي بيوقع مع نادي الزمالك يقولوا له لازم يعني بيحفظوه كلمتين لازم تقطع طول الكلمتين دول. اذا ما قلتش الكلمتين دول يبقى انت كده ما فيش انتماء لنادي الزمالك وكده ممكن ما نجيبكش وكده وكده وكده. هتقول لي ليه يا ابو سيدي؟ اقول لك يا باشا صلي على النبي عليه الصلاه والسلام. لان دلوقتي اي حد بيلعب في نادي الزمالك، اصل انا اخترت نادي الزمالك عن النادي الاهلي، وكان ايه؟ كان بقى جمهور، كان النادي الاهلي العرض بتاعه اكبر من نادي الزمالك لحد كده ونسكت. لا ما نسكتش، اصل جمهور نادي الزمالك بيفهم. لحد كده ونسكت، لا ما نسكتش. اصل شيكابالا احسن من محمد صلاح لحد لا ما نسكتش. اصل شيكابالا اسطوره. لا يا جدعان هو في ايه؟ يعني احنا عايزين نفهم هو في ايه؟ يعني ايه مثلا معلش يعني شيكابالا احسن من محمد صلاح؟ ده بأمارة ايه؟ اصل شيكابالا لو اعترف بره زي صلاح كان هيبقى في حته ثانيه. لا انا بقول لك ان شيكابالا اعترف وهو صغير، واعترف وهو كبير وفشل ورجع تاني. اصل شيكابالا لو اعترف زي محمد صلاح كان بقى في حته ثانيه زي محمد صلاح. لا يا راجل يا اللي بتفهم كوره، يا اللي مصنف نفسك انت بتفهم كوره، انا بقول لك اهو شيكابالا اعترف وهو صغير وكان راجع النادي الاهلي، واعترف وهو كبير. فين؟ الحصيله صفر. مع نادي الزمالك البطولات اللي خدها كان احتياطي او ما كانش بيلعب او كان مصاب، ملوش شيء ملموس مع نادي الزمالك. فحته الاسطوره الوهميه دي اونطه نركنها على جنب، ملهاش اي علاقه بكره القدم. شيكابالا مهاري بس على الله ان شاء الله. مهارته لنفسه ما بتفيدش الفريق. كابتن محمد ابو تريكه مهارته بتفيد الفريق. هو ده الاسطوره وده اللي مش اسطوره. ده الاسطوره الحقيقيه بجوانه واهدافه واسيستاته ولعبه، وده اسطوره وهميه بالكلام والشتيمه للجمهور بس. فكابتن مصطفى شلبي بيقول لك يا عم الحاج لا نادي الزمالك العرض بتاعه كان اقل من النادي الاهلي بس انا اخترت نادي الزمالك. لا يا عبيط، انت كنت بتموت وبتعيط عشان تروح النادي الاهلي، لولا رئيس النادي بتاع انبي هو اللي خلاك تروح نادي الزمالك وبالتقسيط. والنادي الاهلي لما لقى فيه مزايده من نادي الزمالك بيعلي عليه، النادي الاهلي سلت ايديه. فهم بيحفظوهم كلام تطلع تقول الكلمتين دول عشان كده تكسب بونت قدام الجماهير. وفعلا جماهير الزمالك بتطلع تردد الكلام ده. هتلاقي سبحانك يا رب هتلاقي عقل الكائن الزملكاوي او مشجع الزملكاوي هي كل واحد زملكاوي بيردد الكلمتين دول. احنا بنفهم كوره وانتوا مش اسطوره. يا عم طب قول لي يعني، طب اصل احنا محمود الخطيب يا عم، طب محمود الخطيب عامل لك ايه؟ طب محمود الخطيب يعني شتم جمهور نادي الزمالك، قال له امك وابوك زي ما كان رئيس النادي بتاعك وقال لك امك ومش امك وبتاع وسكتوا والدنيا حلوه. لا اصل هم كده فهمونا ان محمود الخطيب وحش، محمود الخطيب كده فيه كخه، محمود الخطيب ما ينفعش. طب محمود الخطيب ده عمل حاجه لنادي الزمالك؟ ده بالعكس، لما كان نادي الزمالك واقع وكان ممكن يشتري احمد سيد زيزو وبن شرقي وساسي والدنيا دي كلها، النادي الاهلي كان في فلوس. الخطيب قال لك لا احنا مالناش دعوه بنادي الزمالك، مش هنوقع نادي الزمالك. هي دي اخلاق النبلاء، هي دي اخلاق والقيم اللي اتربوا عليها اولاد النادي الاهلي. فمش جديد يعني لما تطلع عبد الله السعيد يقول لك مثلا انا فضلت نادي الزمالك. لا ما فضلتش، بقول لك هم محافظينهم. انت فضلت مين حضرتك؟ لا انت كنت ماضي لنادي الزمالك وانت لسه يعني في يعني صغير، وجي النادي الاهلي شاور لك كده قال لك خد يلا تعالى مثلا، ورحت موقع للنادي الاهلي وسبت نادي الزمالك. كنت واخد منهم 40 مليون جنيه من نادي الزمالك ماشي، والنادي الاهلي لما شاور لك قال لك تعالى رجعت ورميت واديت لهم الفلوس بعد سنه. فهم بيحفظوهم. يطلع احمد فتوح، يطلع مش عارف مين، زي يقول لك احمد فتوح احسن من علي معلول. طب بأمارة ايه؟ طب يا جدعان يعني احنا نفهم. طب بأمارة ايه احمد فتوح احسن من علي معلول؟ طب هل باهدافه؟ هل باسيستاته؟ هل برفعاته؟ ولا بالكلام؟ تقريبا كده بالكلام. كابتن احمد سليمان برضو لو عايز تعرف فعلا جمهور الزمالك او اعلام الزمالك اللي بيفهموا كوره احسن من الناس كلها، شوف تعليقاتهم، شوف تصريحاتهم وانت تفهم فعلا هم بيفهموا كوره. كابتن احمد سليمان
بيقول لك يعني يجب الغاء الدوري يعني عشان خايفين من الارهاق على المنتخب. طب يعني هو الاهلي يعني يخسر ايه لو خسر دوري؟ لا نخسر كتير، نخسر كتير. اول حاجه حضرتك لازم تبقى فاهم وعارف ان في حق رعايه على الموسم كله. انت لو الموسم اتلغى الفلوس دي هتجيبها منين بتاع الرعايه؟ هترجعها؟ انت في رعايه على الموسم كله، رعايه بس بقى، رعايه شركات بقى على الفلينات، رعايه فما ينفعش، ما ينفعش. وهل وضع الزمالك لو ما كان بيراميدز، مش هقول لك الاهلي، كنت هتقول كده برضه؟ استحاله، استحاله كان يحصل كده. بس هم يعني ايه، على الله ان شاء الله، هم على الله ان شاء الله. طبعا خالد عبد الفتاح لاعب النادي الاهلي جاي له عرض من قبرص، جاي له عرض من قبرص اعاره بنيه البيع، جاي له عرض بنيه البيع. الكابتن ابراهيم حسن بيقول لك امام عاشور جاهز لمباراه غينيا بيساو، لان طبعا يعني الزملكاويه برضه طلعوا اتكلموا على امام عاشور، اصل هو زعلان، اصل هو مش عارف ايه. يا عم خليك في زيزو، خليك في زيزو. اصل امام عاشور لاعب محل. يا عم الحاج خليك في زيزو اللي ما عملش يعني حاجه. ده انت طول المباراه بياخد الكره من اليمين يحطها للشمال. ده انا بعملها على الله ان شاء الله بعملها. خليك في زيزو حبيبك، خليك في عواد اللي هو احسن من محمد الشناوي، خليك في حسام عبد المجيد زي مصطفى شلبي قال احسن من محمد عبد المنعم. تخيل معايا، تخيل فكر الزملكاوي وصل لفين، ان حسام عبد المجيد افضل من محمد عبد المنعم. يا راجل يا راجل، عبد الله السعيد احسن من امام عاشور. يا راجل يا راجل. طيب رسميا النادي الاهلي بيوقع مع زين الدين بالعيد 4 سنوات ب 750 بالظبط كده يا سيدي، ب 750,000 يورو، ب 750,000 يورو. زين الدين بالعيد خلاص اساسي في النادي الاهلي. النادي الاهلي كان ممكن يخلصه بشرط الجزاء وكان اقل من كده بكتير، لكن النادي الاهلي لا، للعلاقات الكويسه بين النادي الاهلي واتحاد العاصمه الجزائري، فقال لك لا يا عم الحاج احنا ناخده نشتريه، مش هنفعل الشرط الجزائي. وهي دي اخلاق النادي الاهلي وهي دي مبادئ النادي الاهلي. ايمن يوسف خلاص الدنيا بتخلص مع ايمن يوسف، او يوسف ايمن لاعب الاتحاد القطري، وعلى فكره هيتحسب مصري، يعني يجي هيلعب هيتحسب مصري. تخيل زين الدين بالعيد، تخيل محمد عبد المنعم الاثنين مع بعض، لا هيبقى لوز الموز. يحيى عطية الله المشكله معاه انه ليه في 2 وكلاء، يعني في 2 وكلاء داخلين في موضوع يحيى عطية الله، وكل واحد بيزايد، فالنادي الاهلي مش عارف يتعامل مع مين. اللاعب مرحب انه يجي النادي الاهلي، اللاعب مرحب جدا انه يجي النادي الاهلي. محمد كوانيتيه يا عم الحاج، بص المفاوضات بتبقى شغاله، ممكن اقول لك خلصت، ممكن اقول لك ما تخلصش، لان المفاوضات بتبقى رايحه جايه، ممكن خلاص انا موافق على كل حاجه، ممكن بعد كده تلاقي في اتصال لا اصل الاتفاق اتغير احنا عايزين حاجه تاني. فالمفاوضات بتبقى رايحه وجايه، رايحه كده ورايحه كده ورايحه كده ورايحه كده، واضحه. محمد كوانيتيه في انفراجه الاول كان لا، بس انا بقول لك محمد كوانيتيه لو على الفلوس هيروح الخليج، لو على البطولات هيجي النادي الاهلي. زي ما كوينا الوكره السعودي داخل فيه، لو على الفلوس هيروح الوكره القطري، لو على البطولات وبرضه فلوس هيروح النادي الاهلي. النادي الاهلي طبعا رايح 25 كاس العالم اللي هي الموسعه بتاعت الانديه دي، فهتبقى متشافه، فلو على البطولات هيروح النادي الاهلي. اذا عجبك الفيديو اوعى تبخل عليا باللايك والاشتراك وتفعل الجرس، واذا نسيت تصلي على النبي دلوقتي، واذا نسيت اللايك تديني اللايك دلوقتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.